كم سنة صار لك؟ هلا اسم الله 28 سنة. 28. ايه المصلحة ما تغيرنا الحمد لله، وعملنا ديكور المحل. زعتراتكم كثير طيبين. ايه لكن شو والعجينة رقيقة. ايه والله لا الحمد لله. خمسة خفيفة. بدها شوية لبنة وخضرة. لا يعني وهي cheese. تمام. هي جبنة على وشها زعتر. وهيدي الجبنة مع زعتر. هيدي. الحلو اللي حبيته عندك انه العجينة منا مبرومة برم، مشدودة شد بالايدين. ايه. وكل شيء بتكبي له زعتر هيك على لكن على صحة السلامة. لكن بدنا نعطيه حقه. حبيت كثير العجينة، حبيت الجبنة، ملوحتها لذيذة، حبيت حدية الزعتر. بيستعملوا لحم بعجين، بتقلي لحمة من برج حمود مثل ما الأرمن بحبوها، والحرة بتتحرك، والقريشة فرن السوم. كيف بدها تشغلنا ونفسيتنا. عظيم، انت بتعقدي وضحكتك بتعقد. فرن صغير مفعوله كثير كبير بنص المينا.